السلام عليكم les amis، مرحبا بكم في la cuisine de Mimi. اللي دخلوا جدد اشتركوا في القناة ديالي، ديروا اعجاب لجميع الفيديوهات وفعلوا زر الجرس كي ندير live ولا فيديو. ارواحوا، مرحبا بكم. Bonjour, bonjour les amis, bienvenue dans la cuisine de Mimi. Abonnez-vous à ma page s'il vous plaît, likez mes vidéos et quand j'ouvre le live, soyez le bienvenu ou bien je vais poster une vidéo, soyez les bienvenus. Donc aujourd'hui, je vous prépare un très très bon plat, un plat traditionnel algérois qui s'appelle شطيطحة تاع البطاطا. اليوم حندير لكم طبق لذيذ جدا، طبق تقليدي مع هاد البرد والشتاء والثلوج، نديرو بطاطا شطيطحه. Donc شوفوا الحاجة الاولى اللي درت 3 مغارف تاع الزيت ومغرفه تاع المارغرين. دوكا نقلي très très bien، بعد نزيد لها الدجاج. شطيطحه بطاطا ديالي تجي بنينه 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 كيما شطيطحه تاع العراس. وصفه كامل وجربوها ورجعوا لي بالخبر كيفاش تجيكم البطاطا شطيطحه تاعكم، تجي بنينه وملدمه. علاش نديرو الزيت؟ شوفوا، درت 3 مغارف تاع الزيت، زيت normal tournesol و une cuillère تاع المارغرين. علاش؟ Parce que البطاطا الشطيطحه تحب ليدام. دوكا كي تسخن الزيت ديالي والمارغرين نزيد لها الدجاج يتحمر. ديروا الدجاج اللي عندكم، انا درت صدر تاع الدجاج وزوج جناحتين، نحيت الصدر la peau والجناحتين خليتها. Voilà، دوك نحمر الدجاج les deux côtés حتى يتحمر très très bien، نزيدو المقادير الثانية. Donc voilà، شوفوا الدجاج تاعي، دوكا نقلبو هكا باش يتحمر l'autre côté ونغلق عليه، نزيد له les épices ونخليه يتحمر pendant 10 minutes sur feu moyen. فهمتوا؟ دوكا يتحمر الدجاج نزيد له les épices. واش درت les épices تاعي؟ درت الملح، فلفل احمر، فلفل كحل، كركمه، راس الحانوت والكمون. دوكا نزيدهم لهاد الدجاج ديالي. شوفوا les amis، زدت لها توم سكرفجه، سكرفجت à peu près واحد 4 gousses d'ail. دوكا نزيد الماء، ماء سخون. فهمتوا؟ البطاطا شطيطحه تاعنا تحب بزاف الثوم. شوفوا، دركا راني زدت لها الماء à peu près 1 litre d'eau chaude. دوكا نزيد لها مغرفه كبيرة تاع tomate concentrée. Voilà، شوفوا، j'ai rajouté une grande cuillère تاع tomate concentrée. نزيد لها دوكا 3 feuilles de laurier، الرند هامليك. شوفوا، 3 feuilles de laurier parce que الرند يطلق البنه البطاطا الشطيطحه تاعي. ومن بعد نزيد les pommes de terre ديالي والحميصه عندي déjà طايبه. شوفوا، دوكا نزيد البطاطا. شوفوا كيفاش قطعت لها البطاطا، normal، ماشي خشينه بزاف وماشي رقيقه بزاف. ومن بعد كنزيد لها الحميصه، عندي طايبه déjà، نرميها لها. تجي طبق لذيذ جدا، تجي شطيطحه ما شاء الله كيما تاع العراس، شطيطحه تاع العراس. دوكا نزيد الحميصه ديالي طايبه déjà، دوكا نرميها هنايا في البطاطا شطيطحه. Donc voilà les amis، بطاطا شطيطحه تاعي. Voilà les amis، البطاطا شطيطحه تاعنا جات ما شاء الله تشهي. Voilà les amis، بطاطا شطيطحه تاعنا اللي درت لكم جات ما شاء الله تشهي. وهاي لك les amis، البطاطا شطيطحه تاعنا جات ما شاء الله، جات كي المسك. شوفوا الدجاج طاب، واش نقول لكم، لا حبه. Donc voilà les amis، البطاطا شطيطحه تاعي زدت لها فلفل دريس، هذا الفلفل الاحمر يطلق البنه والرند. شوفوا ما شاء الله شطيطحه بالدجاج جات بنينه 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 ما شاء الله كيما البطاطا شطيطحه تاع العراس. شوفوا، وهاي لك les amis، البطاطا شطيطحه تاعي جات ما شاء الله بنينه كي المسك كيما تاع العراس. Voilà، شوفوا، ننصحكم تجربوها وديروا اعجاب لجميع الفيديوهات ديالي. Voilà les amis، بطاطا شطيطحه ديالي بالدجاج جات تشهي ما شاء الله كي المسك، كنقول لكم كي المسك كي المسك. شوفوا ما شاء الله، ننصحكم تجربوها. هاي لك ما شاء الله جات كالمسك كالمسك كالمسك. البطاطا ديالي، بطاطا شطيطها، شوفوا ما شاء الله.